السلام عليكم يا احلى واغلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني، نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما يخصكم حتى خير. كنعتذر البنات على الغياب، طولت في الغيبة بزاف بزاف بزاف، ما غيبت على القناة ديالي. كنعتذر بزاف البنات والله العظيم، غير ظروف وصافي وما بقاتش لقانا سبحان الله العظيم، ولا العيا والنهار ما تيكفيش. كيف كتشوفوا البنات اليوم ان شاء الله حنا صايمين، دوزت غادي نشارك معكم هذا النهار كله ان شاء الله. كيف كتشوفوا غادي نطيب معكم الحريره في هاد القويميله، درت فيها القزبر ومعدنوس والكرافس والبصيله ومطيشه، سلقتها حتى هي وطحنتها فيها. هيا كنطحنها البنات باش نوجدوا الحريره ونوجدوا الفطير ديالنا ان شاء الله. درت الخرقوم، درت السكينجبير، ودرت البزار، ودرت شوية التحميره. البنات اول مرة كندير التحميره، انا عمرني ما درت التحميره في الحريره صراحة. ودرت شوية زيت الزيتون والسمن، ضروري السمن البنات راكم عارفين السمن. درت هنا البنات العدس البلدية والحمص. صافي غادي نحط كلشي يتقلى. وبالنسبة للماء راه كيطيب عندي، وبالنسبة للملحه ما كنديرهاش دابا، كنديرها حتى الاخر، عاد كنزيد المليحه حتى كنبغي ندور الحريره عاد كندير الملحة. صافي الماء راه كيسخن والحريره ديالتي هي كتقلى في هاد القويميله. صافي بعد ما سخن ليا الماء مرقت القويميله ديالتي. هنا غادي البنات نوجد بيتزا ان شاء الله. كيف شفتوا la sauce غادي ندير، درت فيها الزعتر، قزبر، معدنوس، شوية البزار، شوية الخرقوم، شوية السكينجبير، وشوية زيت العود ومليحه. صافي غادي نخليها طيب ان شاء الله. هنا بالنسبة للعجين عندي الفينو، عندي الفورص، عندي الزبدة، زيت العود والخميره وشوية عطريه ديال الشاورما. انا كتعجبني عطريه الشاورما، عطريه الدجاج، اي عطريه عندي كنلوحها فيها في العجينة ديال البيتزا. والله البنات غير جربوها راها كتجي بنينه. وشوية البزار. هنا البنات في المقله درت الفلافل، درت الملحة والبزار. صافي وغادي نخليهم يتسوطاو وزيت العود. هنا البنات غادي نوجد واحد الخبيزه بزيت العود، بالزيتون وزيت العود، كتجي خطيرة البنات غير جربوها. هنا عندي الزعتر كيف شفتوا، درت الزعتر ودرت الخبزة البنات كيف قلت لكم، درت الفينو والفورص والزعتر والخميره وزيت العود والزيتون مقطع. صافي وغادي نعجنهم ان شاء الله. بالنسبة لهنايا درت زيت العود والزعتر والقزبر ومعدنوس، شوية القزبر يابس. صافي البنات غادي الحريره هي كطيب، الخبيزه ديالتنا راه عجنتها وخليتها كتختمر، la sauce مطيشه هي واجدة، الفليفلات ها هما تما وجدوا، جات شوية الكرافس وقزبر معدنوس كنزيدهم في الاخر كيجيو غزالين البنات. جربوها الطريقة في الحريره كيجيو خطيرين، وداك الكرافس كيعطي واحد النسمه غزاله كيعطيها. من بعد ما خليت العجينة اختمر ليا ديال الخبيزات، ها هي وجدات اختمرت ليا. دابا غادي ندوز باش نقرصها ان شاء الله في اللاطه مباشرة، وكنتقبها هكا بالصبعان ديالي، وكنعمرها بداك الزيت العود اللي مخلط بالزعتر وقزبر ومعدنوس. القزبر ومعدنوس اختياريين البنات، والبصيله. صافي البنات هنا البيتزا ديالي ها هي حتى هي كتوجد. صافي عمرتها، غادي درت لها la sauce عفوا، وغادي نعمرها هكا درت بصيله، انا كنبغي فيها الخضيره هكا، بصيله، فليفله، فلافل ملونين، الطون والكفيته لا عندكم اللي متوفر عندكم ديروه. صافي البنات هنا الفطور ديالي راه قريب يوجد، المؤذن راه قرب يأذن، دزت باش ناخذ لميها من الخابيه البراده يا البنات، شكون اللي عنده هاد الخابيه. بالنسبة للخبيزه ديالي ها هي وجدت، كتجي غزاله البنات، جربوها وردوا عليا. البيتزا ها هي حتى هي سميتو الحريره غزاله وجدات، ها هي الحريره ديالي جات حمراء غزاله. ايوا درنا بيضات وسميرات وشوية العصير واتاي، داكشي اللي قسم الله بنادم، ماشي بالضرورة تكون الطبلة عامرة، داكشي اللي قسم الله بنادم ياكلو. صافي البنات هنا هذه البقوله، هذا الفيديو البنات راه قديم شي شوية. هذه البقوله كيف كتشوفوا، هذه البقوله الوزانيه، هذه بقوله وزانيه راها غزاله البنات، شوفوا مخلطه كيفاش دايرة على من الزينات تبارك الله. حتى هي غادي ندوز باش نغسلها ونقطعها معاكم ان شاء الله، ونوجد منها شي طبيصيل علاش لا ان شاء الله. انا البنات كنغسلها وكنجمعها وكنقادها كلها وكنديرها في المجمد، وكنبقى نجبد غير القياس ديالي. ها نتوما البنات كنقيها، فيها القرنينه، فيها الخبيزه، وفيها الحميضه، وفيها شي انواع كاع ما كنعرفهم والله يا البنات ما كنعرفهمش. صافي البنات غادي نغسلها ونخليها تقطر، وها نتوما معانا. هنا البنات هذا النهار الثاني كيف كتشوفوا غادي نعجن الفينو، نعجن التريد عفوا. البنات انا هنا الفيديو كانوا عندي غير جمعتو صافي فهمتوا. هنا البنات ها 7 كيلو ما بين الفورص، قلت 8 كيلو ما بين الفورص والفينو، صافي غادي نعجن التريد، كندير غير الملحة وكنعجن بالماء بارد، كنعجن بالماء بارد. كيف كتشوفوا البنات غادي نجمعوا بواحد الصعوبة والله العظيم لا عرفتوها. 8 كيلو ماشي سهلة في العجينة. الحمد لله ولله الحمد، الله يعطيني غير صحتي باش نكون يا ربي الحبيب، ونعجنوا 8 و10 و12 وعلاش لا، ما فيها باس، ندم يتعاون. الخدمة راها عباده حتى هي، والله العظيم البنات الخدمة راه زوينة وماشي ساهل. الحلال ما ساهلش، صعيب الحلال، ولكن الحمد لله والشكر لله. الله يطعمنا حلال البنات، والله العظيم كنتمنى من الله يطعمنا الحلال ويرزقنا الصحة باش نخدموا وندخلوا فليسات حلال. صراحة ماشي ساهل صراحة تدير تخدم بكتيفاتك، والله الحمد لله والشكر لله. كيف كتشوفوا البنات ها نتوما غادي نجمع العجينة كلها ومن بعد نقسمها وندلكها مزيان. صراحة انا ما كندلكهاش بزاف، غير شي شوية، وكنديرها في ميكا ولا كنغطي عليها هكا وكنخليها ترتاح. قد ما هي ارتاحت قد ما مزيان. كنخلط غير مزيان حتى هكا تتجمع داك الطحين وتجمع داكشي. شوفوا تبارك الله العجينة قداش، شوفوا تبارك الله راه عجينه قداش شنو هي. وعمران راه كيعاونني كيخوي ليا الماء، شفتوا عمران كيخوي ليا في الماء، كنقول ليه خوي ليا غير بالقياس، وكنبقى نقلبها هكا باش الطحين صافي. داك الطحين نحاول كله نخلطو صافي البنات. والله العظيم صراحة راه ماشي ساهل هادشي. اصعب حاجة هي الطياب، وهو هادشي ديال ال commande هكا ديال الرفيسه وهادشي راه صعيب، ولكن الحمد لله الله يرزقنا من حيث لا نحتسب يا رب العالمين، ويعطينا غير الصحة وصافي. هانتوما البنات انا راني جمعت العجينة كيف كتشوفوها، انا غطيتها، غادي نغطيها عفوا، وخليتها ارتاحت. وهانتوما قطعتها كويرات، دلكتها وخليتها قطعتها كويرات، وغادي نخليها ترتاح مازال. وغادي ندوز باش نوجد الفقاس. هذا الفقاس والتريد وجدته في نهار واحد، حيت الفقاس غادي ندخلوه غير الفران ونخليه. كيف كتشوفوا البنات درت 5 البيضات و5 البيضات وصفر وبيض بيضة، درت الزنجلان ونافع حبه حلاوة والفاني والطحين حسب الخليط. انا الطحين البنات ما كنعبروش نهائيا، واللوز ما كنعبرش الطحين انايا، كنخلط حتى كناخذ القياس اللي بغيت انايا صافي. وكن العبار القوام اللي بغيت اللي خاص يكون فيه الفقاس، ما يكونش قاصح وما يكونش قاصح البنات، وما يكونش خفيف. هادشي اللي كاين. انا هذه هي الطريقة اللي كندير، تكون العجينة ما كتسيحش وما تكونش قاصحة عاوتاني صافي. هنايا كندهنو كندهنو بالبيض ونسكافي، وكنجيب شي هنا ما تصورتش معكم، كنجيب شي برا ولا شي فنيته ولا شي عود ديال السنان، وكنثقبو من التحت من الجناب، كنحاول نثقبو. ضروري البنات تخليوه يبات ليلة كاملة في عندكم، انا ضروري كنبغيه يبات باش هكا ما كيكونش فيه الكسور. شوفوا البنات ها نتوما ما كاين لا كسور حتى شي حاجة من غير داك الفرتيت اللي كيكون يطيح لتحت وصافي. هادشي اللي كاين. والموز ضروري يكون ماضي. انا راه كان عندي داك المشرط وما عرفتوش فين تلف ليا المشرط، واش هزوه ليا الدراري ولا شنو. داك المشرط اللي كيقطعوا به الوراق هو اللي كنقطع به الفقاس، راه كيجيب الفقاس مقطع مقاد وغزال البنات والله. صافي البنات هنا انا كنحمر الفقاس في الدار ديالي، راه ما باينش في التصوير في التليفون، راه كيجي محمر مقاد وغزال. هنا البنات كنت عاجنه الفقاس، وهذا نهار الثاني باش حمرت الفقاس وعاجنه الملوي كيف كتشوفوا البنات. والتريد راه طاب على فكرة، التريد راه طاب، طيبت 23 كيلو، ولكن ماشي في نهار واحد، قسمتها على يومين، يعني قسمتها على يومين. وهنا في هذا النهار اللي حمرت فيه الفقاس كان عندي كنت عاجنه الملوي، كنت عاجنه الملاوي، وكنت عاجنه الرغيف. شوفوا البنات تبارك الله تما جاو على مزينات ومجاو هادو ماليهم. واحد السيدة صراحة ديما كت commander من عندي. وهذه الرفيسه تبارك الله 23 كيلو ديال الرفيسه ما شاء الله تبارك الرحمن. يا ربي هبطني غير الصحة ديالي والله العظيم. لا دعوا معايا البنات، راني مرة كنمرض هكا الحمد لله ولله الحمد. كنتمنى الله يعطيني غير الصحة ديالي. شوفوا تبارك الله الرفيسه كيفاش دايرة، راها على حقها وطريقها، معجونه رقيقه تبارك الله. هذه البنات راني ما حليتهمش، دوك اللي ما كنحليوش في الاول قبل ما تقطعيهم كيلصقوا وسميتو، خاصك يديك بجوج باش تحليهم. دابا اللي كنبدا نجمع فيها هكا في الميكا وكنبدا اللي بانت لي محلوش كنحلها. هادشي اللي كاين البنات، كنصور بيد وكندير بيد. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وبالسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.